تيتو انت عايز تقول ايه؟ عايز انضف، ابقى محترم، عايز ابطل الشغلانه دي يا باشا. وهتعيش ازاي يا محترم؟ زي ما كل الناس عايشه. تفتكر انك لو اشتغلت اي شغلانه تانية هتعرف تعمل الفلوس اللي احنا بنعملها دي؟ وبعدين تعالى قول لي، تفتكر انت لو ما معكش القرشين دول كنت هتعرف تبقى في وسط الناس دي؟ يا ابني مش عشان قربت من الناس دي هتبقى واحد منهم. يا باشا الناس دول مش كده. انت لو رحت وطلبت بنتهم هيرضوا؟ ياض انت زي ابني، افهم. عايز تبقى محترم بجد؟ الفلوس هي اللي هتخليك محترم.